السلامة الاخوان، على السلامة. فين با طارق؟ هاني مزيان ال coach ديالنا، تحياتي ليك اخويا. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذه المرة جينا نحضروا المباراة الثالثة ديال المنتخب الوطني المغربي اللي غادي تجمع ما بين المنتخب الوطني المغربي ونظيره الزامبي. هذا هو، ما عارفش واخا جا يومين. ميدو صايم، ميدو مشاكل. هاي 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 طارق سبورتينغ تمارا. شكرا. دخل بعدا عاد نعطيك ال ticket. الله يحفظك. 10 ل2، عقل عليها 10 ل2. شنو غيبان لك النتيجة ديال المباراة؟ 7-1. 7-1. ترى خيوط هاني مزيان، اش بان لك في هذه النتيجة اخويا ديال هذا الماتش؟ كيبان لي 5-2. 5-2 شي حاجة منطقية، كاس افريقيا ضروري اخويا، والماتش الثالث قاسي شوية. التوقعات ديالنا على المباراة غادي تكون تقريبا شي 9-2. كاس افريقيا صعيب ولكن المنتخب ديالنا قوي. استمر عندك. ولا سير سير بحال القصص الناس الصايمه. ويلي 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 الله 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 عاوتاني غيعمروه 10 10 10 غيعمروه والله يتقبل الله يتقبل الصيام الله يتقبل الله يتقبل الله يتقبل الله يتقبل الله يتقبل. صغيور صغيور تير تير. الله اكبر. اللي غيتماركي عليه. عندهم ناقص، gardien عندهم ناقص. الله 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 يا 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 10 غيماركيو في الشوط الاول. 10 الشوط الاول 20 قال لك 5 قال لك 5 لا 10 5 ماركاو هدف. شحال غيديروا؟ 55. افرح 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 افرح. اليوم غير فرحوا غير فرحوا بيش باين باين من الطلعة ديالو باين. انا ال score ديالي دابا غيضربوا mi-temps الاولى mi-temps الاولى غيضربوا 10 حتى شوية غيحيدوك حيدوك انت 20 20 10 الا 12 دقيقة اللي لعبوا ضربوهم بالصوز غيضربوهم شي 50. تمتع مع راسك. با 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 با. برافو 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 برافو. شي 8 اخرين دوزا متر. ايوا عسكر. والعسكر. المنتخب هذا الانتصار اخويا عريض بزاف. بزاف. راه كما كنت كنقول لهم، انا المنتخب الوحيد اللي كيفرحنا هو المنتخب ديال فوتسال. ما يمكنش اللي جا خصهم كاس العالم. لا اللي جا كيدي الحساب. خاي مهدي اش بالك خاي مهدي في هذا المنتخب؟ منطقية اخي، قاسية، نتيجة قاسية على المنتخب الزامبي. في انتظار المنتخب المصري. المنتخب المصري ان شاء الله تكون مقابله قوية، ونتمنوا نتوجوا بهذا اللقب اللي هو ماشي شي حاجة اللي غريبة علينا. ان شاء الله يكون خير، مازال الخير قدام. احسن coach مدينة سماره ونواحي. تحية لاحسن مصور. سي طارق، احسن مصور. مقابله في المستوى، نتيجة واداء. حنا ماشي من الغريب، منتخب ديال الدقيق ولينا تنتظروا النتيجة، ما بقيناش تنتظروا الاداء، الاداء كاين. ان شاء الله كاس افريقيا تبقى في المغرب. ان شاء الله. Vive le Maroc. اش بالك في المنتخب؟ صراحة كنا كنتظروا هذا الانتصار، ولكن بهذه النتيجة لا. برافو عليهم، هذه النتيجة تبارك الله عليهم اخي. تيبان لنا المنتخب الوحيد زعما اللي كتجي كتفرج كتعرف النتيجة. والله عندك الصح، غير هو زعما هذه النتيجة اللي وصلوا ليها راه تبارك الله عليهم اخي. كنا كنتوقعوا يماركيو 5 6 ولكن 12 13. برافو عليهم، برافو عليهم، برافو عليهم. خوت هنا غادي نخليكم انتصار ساحق للمنتخب الوطني المغربي في انتظار النصف النهائي ان شاء الله غادي نحضروا ليه حتى هو. نخليكم هنا، تهلاو ليا فريستكم بزاف ان شاء الله. باين معسكر اخويا. 13 غنبقى ندير لك ها وها عييت كندير لك هكا. المنتخب ربحناهم، زامبيا خسروا، كانوا قدامنا كنقولوا لهم زامبيا غادي تخسروا، وفي الاخر خسروا، ولكن ديما مغرب 12-0. بغي ندير dédicace لسلمى و dédicace ليليا و dédicace لبشرى، وديما مغرب، وديما مغرب.